جدوى مشروع تربية الأجناد. تاريخ النهارده 8 فبراير عشان هنعمل دراسة الجدوى والأيام بتاعتنا بالظبط والخرفان بتقعد معانا كام يوم وأعمارها قد إيه. نركز الأول على أعمار الخرفان وشكل الخرفان اللي بتخش التسمين. تيجي تقرب الكاميرا كده من الخرفان. الخروف ده لسه مفطوم النهارده، بيقلب بياكل ذرة صفرة حب صحيحة زي ما هي، وبياخد عرش سوداني او برسيم حجازي اللي موجود معانا. اول حاجه لما نيجي نربي خرفان او ندخل خرفان ما ندخلش طبقات، طبقه كبيره وطبقه صغيره. تيجي هنا صور الخرفان كلها وهي على العلافات كده، كل الخرفان طبقه واحده، مفيش خروف طبقه كبيره وطبقه صغيره. لازم الخرفان كلها في مقاس واحد، بحيث لما نيجي نطلع الميزان بتاعي بيفرق معايا اقصى حاجه بين اقل حاجه واقصى حاجه 5 كيلو. ما لاقيش خروف عندي 30 كيلو والخروف التاني بقى 50 كيلو. لازم الخرفان تبقى كلها في مستوى واحد وتبقى شبعانه. هكلمكم على دراسه الجدوى لمشروع الاغنام. الخروف بيكلف قد ايه علف في الدوره بتاعته كلها، سعر الخروف اثناء الشراء قد ايه، سعر بيع الكيلو. طبعا انا بكلمكم بتاريخ 8 فبراير. ليه؟ عشان ما اقدرش احدد سعر لاي حد. العلف متغير من اسبوع لاسبوع، مش بنقول لك من شهر لشهر، والاسعار متغيره. فدلوقتي الخروف ده سعره 7500، سعر الخروف 7500، وزنه تقريبا، وهنرفق الوزن بالفيديو بصور هتنزل لكم على الصفحه بالوزن بتاعه. وزنه كله مضرب في قلب بعضه 22 كيلو. الخروف ده معدل تحويله معايا في الشهر 6 كيلو ونص ل 7 كيلو ونص، ما يزيدش عن كده. ببدأ مع الخروف اللي هو 22 كيلو ده عشان لسه سايب مرحلة الفطام، اللي هو سايب حليب الأم. ببدأ معاه ببروتين 18%. أنا بستخدم يا إما تركيبات يا إما علف جاهز. لما بجيب علف جاهز بتجه نحو شركة الوطنية للأعلاف الأغنام، تمام، عشان ما حدش يخلط الاسم بالوطنية فراخ، لا، وطنية أغنام. بشتغل معايا 18% لحد ميزان 27 28 كيلو. بعد كده بشتغل بعلب 16% لحد ميزان 40 كيلو. بعد كده بميزان ب 14% من 35 كيلو حتى ميزان نهاية الدورة بتاعته. تمام. الخرفان بقى تدريج العلف بتاعها ده شيء مهم جدا. ما ينفعش اجيب خروف من بره اخد له علف على طول، هيموت مني. ببدأ مع الخرفان لكل خروف 100 جرام علف يوميا، وابدأ ازود 100 جرام كل 3 ايام. بداية من اليوم الثالث ببدأ ازود 100 جرام لكل خروف لحد ما يوصل معايا معدل اللي هو بياكل كيلو علف في اليوم. اول ما يبدأ ياكل معايا كيلو علف في اليوم ببدأ ساعتها اقيس ميزاني واعرف الشيشن بتاع الدورة بتاعته. بنعمل المقياس بتاعنا للخروف ده بيقعد 5 شهور، يعني بمعدل 150 يوم، يعني بياكل معايا في ال 150 يوم 150 كيلو علف. تمام. في المراحل الاولانيه اللي انا بدرج فيها العلف زي الخرفان دي، طول النهار بديهم ماده ملقه، يا اما دريس حجازي يا اما عرش سوداني. طيب اول ما بيوصل معايا اللي هو ياكل كيلو علف في اليوم، بدي وجبه دريس حجازي او عرش سوداني مره في اليوم، وبدي نص باله. وبتيجي عليا ايام ما بديش فيها خالص ماده ملقه، بشتغل كله اعلاف. تمام. يعني هي الماده الملقه ديت مش مكلفه معايا، هي في المراحل الاولانيه اللي انا بدي خروف فيها ما بياخدش غايته في العلف او بيشبع علف بمعنى اصح. ده بالنسبه للتحصينات اللي احنا بنحصل طعام مضطرات. التحصين الثاني 8 امراض. تدريجه العلف بتاعنا بنبدا ب 100 جرام علف ونزود كل 3 ايام 100 جرام للخروف، وبنقسم العلف مرتين يوميا، مره صباحا ومره مساء. العلف ما بنخلطوش على قدام خالص عشان الناس بتتعبني في الموضوع ده. كل شويه يقول لي انا بخلط العلف على التبن، ايه الفايده بتاعته؟ مش لاقي لها انا اي فايده خالص. حط العلف لوحده وحط التبن لوحده. الخروف البرقي مستحيل ياكل اكتر من كيلو علف في اليوم، مستحيل. هجيب الخروف الهلبي، الخروف الرحماني هياكل 2 كيلو وهيعدي، لكن الخروف البري هو اخره كيلو اقصى حاجه، ويبدا ياكل كيلو علف معاك لما بيوصل ميزان 35 كيلو. قبل كده ما بياكلش كيلو علف. فانا حاسب لك ال 150 كيلو علف للخروف ده بزياده مش بالنقص. خدت بال حضرتك؟ بحيث لو خرفان قعدت معاك 15 يوم زياده لحد ما تبيع وتظبط ميزانك، هتلاقي هي الخروف الواحد بيصرف معاك
ال 150 كيلو علف على الله. النهارده تاريخ 8 فبراير، سعر كيلو اللحم بتاعنا 230 جنيه للي عايز يعمل دراسه جدوى، وسعر شراء الخروف 7500. وزن الخروف ده حوالي 22 كيلو، ضربوا في قلب بعض كلهم 22 كيلو، واحنا وزنين من اول 20 لحد 25، فاحنا بنقول الخرفان دي كلها تضرب 22 كيلو. سعر الخرفان 7000 ونص. سعر بيع اللحم النهارده 8 فبراير، طبعا ما بتعملش دراسه على النهارده، انت بتعمل دراسه على 5 شهور جايين، بس احنا ما نعرفش نحدد ال5 شهور اللي جايين ايه. سعر النهارده مثلا شركه الاعلاف وطنيه، سعر العلف النهارده عامل 16000 18%، 15000 16%، حوالي 14000 اللي هو 14%. فتعمل دراساتك على العلف، ممكن تعمل ششن العلف بتاعك على 15 ونص كله، تحسب لكل خروف هياكل 150 كيلو علف في 15 جنيه ونص. دول عددهم 45 خروف، تعمل دراستك بالنسبه للماده المالئه على 50 خروف او 45 او 40، ما تقلش عن كده، عشان هي باله واحده بتتفتح مره واحده ليهم. الخرفان دي بتاكل معاك في اول شهر بالتين في اليوم، في الشهر الثاني تاكل معاك باله في اليوم، في الشهر الثالث تاكل معاك نص باله في اليوم، لحد الشهر الرابع والخامس تاكل نص باله في اليوم، عشان تبقى وصلت لتدريجه العلف اللي هي كيلو علف يوميا. احنا شغالين بالطريقه دي وبالنظام ده، بنطلع خرفان 55 و60 كيلو بعد 5 شهور علف. لازم يا جماعه ننقي الخروف اللي ظهره عريض اللي شبعان حليب، لازم نركز في الحته دي، ننقي الخروف اللي شبعان حليب، ما نسترخصش ونجيب خروف صغير مش هيحول معايا، لازم الخروف يبقى شبعان حليب. نركز تاني، لأي حد عايز يعمل مشروع تربية الخرفان البري أو دراسة الجدوى عن مشروع الخرفان البري، يراجع الكلام ده كويس ويركز فيه كويس، الكلام ده مهم. وأهم حاجة عندنا شراء الخروف، لازم تنقي الخروف سرح جسمه طويل، ما يكونش مكلفت، الخروف يبقى ظهره عريض، خروف شبعان حليب. صور الخرفان كويس عشان يعرفوه، الخروف اللي شبعان حليب بتبان عليه من الصبح، تمام، بتبان عليه هو قد ايه ريان، تشيل الخروف تلاقيه تقيل. لكن الخروف اللي هو صفته وحشه اعرف اللي هو مش شبعان حليب. اللي شبعان حليب بتلاقي الاربع رجول بتوعه من تحت تخان مليانين، تلاقي صدره محمل داخل في ده. الخروف اللي يخش معاك ينقل معاك ويحول معاك، غير كده انسى انك هترمي فلوس على الفاضي، خروف هيتعبك وهيقرفك. الخروف ده ميزانه 20 كيلو، بيحول معايا من 6.5 ل 7.5 في الشهر، في خلال دورة 5 شهور يحول معايا حوالي 35 كيلو، على وزنه بيطلع معايا 55 كيلو، وفي خرفان بتوصل معايا لل60 كيلو. ربنا يبارك للجميع يا رب، وربنا يرزقكم الخير كله. ما تنسوش تدعمونا بلايك، والفيديوهات معاكم شيروها لكل الناس تستفاد منها. والرقم برضو عندكم، اي حاجة وقفتوا فيها، اي اسئلة محتاجينها انا تحت امركم. ويا ريت اي حاجة عايزين نعمل فيها حلقات باستمرار تكتبوها لنا في التعليقات، واحنا ان شاء الله بنراجع التعليقات ديت، وبيتم الرد على حضراتكم في فيديو والشرح في فيديو عشان كله يستفاد من الفيديوهات بتاعتنا. نتكلم عن التحصينات اللي لازم نوفرها للخروف ده من اول يوم يخش عندنا. ايه اللي حضرتك تستخدمه؟ الخرفان دي دخلت عندك المزرعه، اول يوم لازم ياخدوا الخروف فيه ياخد الامايسين 300. الامايسين 300 ده اللي شغال لحوم النقل ومضاد حيوي لاي حاجه، وقايه ليك انت. خد بالك لازم تدي الخروف الامايسين 300. الجرعه دي بتاعت الخروف، الجرعه 2 سم. وعضل، بالنسبه للعضل ما تدوش في الفخذ عشان ما يعرقش منك او تحصل له حاجه، اديله في الكتف بتاعه من هنا من ناحيه الرقبه، تديله 2 سم ناحيه الرقبه، تمام، عضل ناحيه الرقبه. اليوم الرابع من دخول الدوره بنبدا نحصن. اول تحصين لينا تحصين طاعون مقطرات، وما نكررش التحصين تاني بعد 21 يوم ولا حاجه. بالنسبه لطاعون المقطرات ده مش موجود الا في الوحدات البيطريه بس، يا اما المصري واللقاح في القاهره، تمام. لازم ندي الخرفان ديت تحصين طاعون مقطرات. التحصين الثاني اللي بعديه بعد 14 يوم، ولازم نخلي بالنا بين فتره التحصين والتحصين الثاني 14 يوم. ايه السبب؟ اول ما بندي التحصين احنا بندي المرض للخروف، المناعه بتاعته بتصعد، فبنبدا نستنى 14 يوم المناعه ثانيه
تطلع للخروف. بعد ال 14 يوم نبدا نحصل التحصين الثاني اللي هو 8 امراض بين الكوليستريديا والباستريلا. تجريع الديدان والاهم تجريع الديدان بندي مره بعد تحصينه الثانيه اللي هي 8 امراض بعدها ب 15 يوم. لما بنبدا التحصينه الثانيه اللي هي بدات بيكون الخروف بقاله عندي شهر، يعني بيبقى تنتيجه العلف بتاعته عدت معايا ال 700 جرام او 800 جرام بياكلهم، فبنبدا ساعتها بعديها كمان ب 14 يوم ندي تجريعه الديدان، ونكرر تاني بعديها ب 15 يوم ندي تجريعه ثانيه للديدان. بالنسبه لاسامي الادويه الناس اللي بتسال عليها، بالنسبه لقانون المختارات هو مفيش الا تحصين واحد في الوحدات البيطريه. بالنسبه لتحصين الثمان امراض عندنا 3 شركات هم الافضل، في شركات تانية كتير. افضل شركه عندنا اللي هي دينكاباك، دي من وجهه نظري. نمره 2 كوفاكسين، نمره 3 بارباك. دولت ال3 شركات بالترتيب بتاعهم بالافضل. تاني نمره 1 دينكاباك، نمره 2 كوفاكسين، نمره 3 بارباك. دولت ال3 شركات بتوع ال8 امراض الموجودين في السوق. عندنا حاجات تانية كتير ورخيصه، بس افضلهم اللي يشتغل بتحصين الدينكاباك، ده افضل تحصين. بالنسبه لتجريع الديدان في حاجات كتيره خالص كويسه، وانا الفتره الاخيره بدات اشتغل بتحقين ديكتوماكس من غير تجريع ولا من غير اي حاجه خالص. بحقن الخروف ديكتوماكس بيدي معايا نتيجه حلوه، وبيساعد معايا في لو حصل حالات حصل فيها جوبه ولا اي حاجه بتساعدني. طيب حاجات لازم تبقى موجوده ملحوظه برضه، الديكتوماكس في ناس لحد الان بتغلط وبتدي تحصين الديكتوماكس تحت الجلد. تحصين الديكتوماكس عضل، الديكتوماكس عضل وليس تحت الجلد. اللي تحت الجلد الدينكاباك وهو 8 امراض والطاعون، اي تحصين تحت الجلد. اما الديكتوماكس ده للديدان والفطريات بيتاخد عضل، نركز في الحته دي كويس. الديكتوماكس عضل. بالنسبه للحاجات اللي لازم تبقى موجوده عندنا في المزرعه، اول حاجه واهم حاجه عندنا جهاز قياس درجه الحراره الديجيتال. قياس درجه حراره الخروف من المخرج بتاعه ومن ورا. تمام. درجه حراره الخروف العاديه بتبقى 38، خدت بالك؟ 38 دي يعني تحت 38 كويسه، فوق 38 بيبدا ارتفاع للحراره. طيب اعرف ازاي ان الخروف سخن؟ لما بحط العلف بتاعي ما بيجيش على العلافه ياكل، اعرف اللي هنا في مشكله في الخروف بتاعك. اول حاجه تعملها في الخروف انك تقيس درجه الحراره. درجه الحراره مرتفعه 2 سم مثلا خافض حراره، زي ايه مثلا؟ افضل حاجه انا بشتغل بيها هنا في المزرعه ديكلو 5، ده خافض حراره ومضاد للالتهابات، ده افضل حاجه. 2 سم عضل للخروف. ال 2 سم دولت على ميزان 25 كيلو. طب لو اعلى كده من كده بدي 3 سم لحد 50 كيلو، بدي 3 سم، ما بزودش عن كده. تاني يوم لقيت برضو الحراره مرتفعه زي ما بيتعامل طفل بالظبط، تدي خافض حراره تاني، طبعا خافض حراره، وتستخدم معاه مضاد حيوي. افضل مضاد حيوي للخرفان دي كلها الامايسين 300. تمام. ده بالنسبه لحالات السخونيه المتكرره. ان شاء الله لما تدي مضاد حيوي بيتقطع عنك السخونيه، مضاد حيوي وخافض حراره. طيب في التهابات رئويه او كحه او اي حاجه، لازم برضو يبقى عندك حاجه في المزرعه، او ممكن تجيبها بالسنتي عشان دي سعرها غالي، زي الدراكسين. السنتي فيه النهارده عامل 70 جنيه. الخروف ده الجرعه بتاعته سنتي واحد تحت الجلد. في زبريبو السنتي بتاعه عامل 85 جنيه، تدي سنتي واحد. دي الحالات الالتهاب الرئوي. وان شاء الله لما تحصل كوليستيريديا اللي هي 8 امراض ما بيجيلكش حالات الالتهاب الرئوي. وخلي بالنا بين الكحه الناشفه ديت ما بتكونش التهاب رئوي. الالتهاب الرئوي بتبقى كحه مليانه مخاط، اما الكحه الناشفه دي بتبقى بكتيريا في الرئه. تمام. وعلاجها برضو بنديله 2 سم اميريزول. طبعا الحاجات الادويه دي كلها هنكتبها لحضراتكم. طيب الناس اللي هي مش عايزه تشتري علف جاهز وعايزه تدي معانا خلطات اللي هي 18% للخروف الصغير، الاعمار الصغيره اللي زي ديت، والخلطه 16% والخلطه 14%، ان شاء الله هنعمل لكم خلطات جاهزه خدت بالكم وبسعر مناسب للجميع، بسعر التكلفه بتاعته هتطلع من المزرعه بتاعتنا. ان شاء الله هنعمل الخلطات دي كلها لجميع الناس باذن الله، تبقى متواجده وتحلل النسب بتاعتك. بالنسبه لمضاد السموم والخماير والحاجات دي لازم تضيف الحاجات ديت على العلفه بتاعتك، حتى لو انت جايب علفه جاهزه او علفه فيها مضاد سموم وحاجات من ديت
حط برضه، لازم تحط مضاد سموم معاك، لازم تحط خماير بكميه كويسه. الخميره دي مفيده جدا للتحويل معانا. لازم الخميره بتشتغل على البكتيريا النافعه في كرش الحيوان، وبتشتغل على رفع مناعه الخروف. الحاجات دي لازم تبقى موجوده عندك في المزرعه. بالنسبه للادويه اللي احنا قلناها، خافض حراره وجهاز ترمومتر ومضاد حيوي يبقى عندك. بعد كده انت مش محتاج حاجه، تتوكل على الله.